بونجور، وعدكن أقدم لكم وصفة بهارات الفلافل، واليوم رح نعملها سوا. خلينا نشوف سوا طريقة التحضير. لنحضر سوا بهارات الفلافل بحاجة لملعقة صغيرة كزبرة ناعمة، ربع ملعقة صغيرة بهار أبيض، ربع ملعقة صغيرة بهار أسود، نص ملعقة صغيرة كمون ناعم، نص ملعقة صغيرة قرفة ناعمة، نص ملعقة صغيرة زنجبيل ناعم، ربع ملعقة صغيرة كبشة قرنفل، وربع ملعقة صغيرة كراوية ناعمة، وربع ملعقة صغيرة حر اختياري، اللي ما بحب الحار فيه ما يحطها، وربع ملعقة صغيرة محلب ناعم، وربع ملعقة صغيرة جوزة الطيب، ونص ملعقة صغيرة بهار حلو ناعم آل سبايس. هلا من بعد ما زبطت مقدار البهارات بحطهم كلهم بجمعهم بفرد كاسة، بحركهم كتير منيح. وهلا من بعد ما خلطتهم منيح بدي احتفظ فيهم بخزانة المطبخ، بحطهم بتبرويه او بمربان ازاز صغير، وبسكر مزبوط عليهم، وبحط هون ورقة ستيكر وبكتب عليهم بهارات الفلافل، وبكتب اي سنة عملتهم لحتى انتبه انه ما يبقوا فترة طويلة، وبدبهم بخزانة المطبخ. ان شاء الله يكون هالفيديو عجبكم. ميرسي كتير، باي باي.